مساء الخير إخواني أخواتي. هذا النهار تلعبت النهاية ديال كأس آسيا ما بين المنتخب الأردني والقطري. هاد النهاية كنت كنظن أنها تكون نهاية زوينة بزاف، نهاية يعني ديال الكرة، غادي نشوفوا كرة كتلعب وكتنا. للأسف الشديد داك الانتظار ديالنا وداك الشوق اللي كنا باش دخلنا باش بدينا المقابلة، هرسوا الحكم الصيني كان اللاعب 12 ولا هو والفار. راه اش غادي نقول لكم الاخوان، راه فضيحة تحكيميه بكل المقاييس. المصيبة وامام انظار رئيس الفيفا. اش هاد المصيبة ديال التحكيم الفضيحة. هاد التحكيم هذا، انا ما الاردنيين لاعبين كره، المصيبة الاخرين كيجد كره غير كيعتار صافي كيعطيه بينالتي. اش هاد الفضيحة هادي؟ البينالتي الثالث من l'hors-jeu، من l'hors-jeu، لا ماشي hors-jeu، لا راه ضربه جزاء. الاول بانت لنا hors-jeu، من بداو يعاودوا داك التقنية ديالهم كي داروا لها الله اعلم ردوها ماشي hors-jeu. والبينالتي الاول ماشي بينالتي، السيد غادر كل شوية كيعتر. بينالتي الجوج حتى هو مشكوك فيه. ما فهمت انا هاد الكره هادي. ايوا بلا ما تلعبوا ال finale عطيوه القطر وهنيو السوق. علاش هاد الهايلالا كاع؟ اسف شديد. شنا كره كبيرة، الفريق الاردني لعب يعني صراحة لعب كره حديثه وتقنيات فردية يعني كبيرة بزاف. الله يكون في العون الاردنيين وفي عون اللعابه. راه صراحة ظلم ما بعده ظلم، لا تحكيميا ولا كرويا ولا. المصيبة كما قلت لكم رئيس الفيفا حاضر. كنا من بدات هاد التقنية ديال الفار يعني كنا كنقولوا هذه نعمه. للاسف الشديد ولا هاد الفار نقمه. يعني اش غادي نقول لكم، انا وليت كنشوف هاد الفار هذا نقمه، قدر ما انه كنا كنظنوا نعمه، ما كاين لا نعمه. من يدير الفار من يبغيو يخدموه كيخدموه، من بغاوش يخدموه ما يخدموش. سبحان الله سبحان الله. ها هو في بينالتي الاول ما خدموش، بينالتي الجوج خدموه هو ماشي بينالتي، السيد هو اللي ضرب في الرجل د الاخر. شنو غادي يدير الاول؟ الاخر غادي في كره زاد قدامه، الاخر ضرب في الرجل صافي طاح. للاسف الشديد كانت نهاية ماشي بالانتظارات اللي كنا كنستناوها، ما شفناش كره بالشكل اللي بغينا. يعني تحكيم فضيحة ديال التحكيم. لا يعني كنتاسف بزاف لهذا الشيء اللي وقع في هذه المقابلة هذه. الاردنيين صراحة ما يبقاش فيهم الحال، وإني غادي يبقى فيكم الحال، يعني الله يكون في عونكم. وإني خصكم تعرفوا باللي ان عندكم فريق زوين بزاف، وعندكم يعني فريق تهلاو فيه باش تزيدوا لقدام. والسي حموته تبارك الله عليه، الله يكون في عونه حتى هو، يعني كون فريق زوين، بين على يعني على الكره الحديثة في الاردن. ونتمنى له التوفيق، ونتمنى للاخوان في الكره الاردنية مزيدا من الازدهار والرقي. وقطر دات الكاس بصحتهم، كما كنقولوا حنايا بصحتهم داو الكاس. للاسف الشديد على يعني على التحكيم c'était nul، zéro الاخوان. التحكيم صفر nul. الى هنا اخواني اخواتي، تحية طيبة ولكم، ولنا لقاء مرة اخرى.